حادثة كهرزاك. يوم خسرت إيران قادة حرب العراق ونخبتها في الحرس الثوري. من النادر ما يحيط الغموض بكوارث الطيران، فعقب أي كارثة تعمل الفرقة المتخصصة بمعاينة الصندوق الأسود وسجلات الطائرة لإدراك ومعرفة كيفية وقوع الحادثة ولتلافيها مستقبلاً. وعلى عكس ذلك، تعتبر حادثة سقوط طائرة نقل عسكري إيرانية عام 1981 بالقرب من مدينة كهرزك أحد أكثر تلك الحوادث غموضاً، وكثيراً ما تضاربت الروايات حولها. نستعرض إليك عزيزي المشاهد تفاصيل تلك الرحلة من الألف إلى الياء. تفاصيل الحادثة. في 29 من سبتمبر أيلول من عام 1981 أقلعت طائرة شحن عسكري من إقليم الأهواز المحتل، وعلى متنها أكثر من 100 راكب، منهم قادة الصف الأول لكل من القوات المسلحة الإيرانية والحرس الثوري الإيراني. وعند الساعة 7 تماما من مساء اليوم ذاته، أخبر طاقم الطائرة مراصد الملاحة الجوية بأن عددا من أنظمة الطائرة خرج عن السيطرة، وأنهم سيلجؤون لعملية هبوط اضطراري في مطار مدينة كهرزاك الواقعة بالقرب من العاصمة طهران. إلا أن الطائرة تحطمت أجزاء منها على ارتفاع منخفض بالقرب من المطار، واصطدمت بالأرض قبل وصولها إلى المدرج ومحاولة الهبوط، ما أدى لمقتل جميع الراكبين على متنها. أهمية الرحلة. وبما أن الرحلة لم تكن مدنية، فإنها لا تحمل أي رقم ملاحي، وكانت الطائرة من طراز لوكهيد 130 سي المخصصة لأغراض الخدمة العسكرية، والتي تعتبر في ذلك الوقت أحد أكثر الطائرات تطوراً وحداثة من حيث الأداء والجودة والخدمات التي تلبيها، حتى أنها تستخدم من قبل 91 جيشاً حول العالم إلى يومنا هذا. وقد تسبب سقوطها في تلك الظروف صدمة للحكومة الإيرانية، نظراً لأنها كانت تعتبر الطائرة أسطورة في قطاع الجوية الإيرانية. أما الصدمة الأكبر والفاجعة التي حلت على إيران، فكانت بخسارة مجموعة من قادة الحرب التي كانت في بدايتها مع العراق. فعلى متن 130 سي كان نخبة قادة إيران العسكريين، وعلى رأسهم رئيس الأركان المشتركة ولي الله فلاحي، ونائبه العميد الطيار قائد القوة الجوية الإيرانية جواد فكوري، ومؤسس الحرس الثوري يوسف كلاهدوز، وقائد فيلق خليج فارس في الحرس الثوري محمد جهان آرا، ووزير الدفاع موسى نامجو، بالإضافة إلى 9 من أفراد الطاقم و33 راكبا عسكريا و58 جريحا و22 جثة من ضحايا الحرب. إيران التي كانت تغمرها الفرحة لانتصارها على جيش صدام حسين، وكسرت حصار القوات العراقية لمدينة عبدان، تنتظر على جمر عودة قادة الميدان من الجبهة ليسردوا بطولاتهم أمام وسائل الإعلام، إلا أن حالت بينهم وبين ذاك الحلم والأولوية لمعرفة إن كانت الطائرة قد وقعت بفعل فاعل أم بفعل القدر. التعليق الإيراني. حتى يومنا هذا لم تكشف إيران عن نتائج تحقيقاتها في الحادثة، واكتفت بالقول أن ما حصل كان نتيجة خلل تقني. وبعد مرور أقل من شهر على الحادثة، اتهم الخميني ضلوع منظمة مجاهدي إيران خلق المعارضة لنظام الحكم بارتكابها لجريمة إسقاط الطائرة، في حين نفت المنظمة المعارضة ذلك الاتهام، وردت بأن الحادثة مفتعلة من قبل أجهزة الاستخبارات الإيرانية بهدف تصفية قادة الأركان لإخفاء التقارير السلبية التي أعدوها قادة الميدان بما يخص حالة الجيش في الحرب الإيرانية العراقية، والتي لا تؤهله للخوض في معارك مفتوحة من شأنها تدمير المؤسسة العسكرية في البلاد، والتي ستنعكس آثارها على اقتصاد الدولة ونظام الحكم.
ومن الواضح أن نظام الخميني استغل الحادثة لإظهار المنظمة المعارضة على أنها منظمة إرهابية وتخريبية، والمنظمة استغلت الحادثة لتأليب الجمهور وجره إلى صفها في مناهضة النظام الحاكم دون أن يحصل الشعب الإيراني على أجوبة أو دلائل واقعية تكشف حقيقة الأمر. التعليق العراقي: حكومة صدام حسين في العراق لم تتبنى بشكل رسمي عملية إسقاط الطائرة 130 سي لكون قواتها الجوية لم تشن أي هجمات في العمق الإيراني، كما أنها لم تستخدم الصواريخ الباليستية في ذلك اليوم، إلا أنها أكدت أن طائرتها الحربية نفذت على مدار اليوم الذي حصلت فيه الحادثة مهمات على داخل الأراضي الإيرانية وعلى طوال الجبهة مع القوات الإيرانية، ودخلت في عدة مواجهات ضد طائرات حربية إيرانية، ورجحت فرضية أن تكون أحد الطائرات العراقية قد استهدفت طائرة النقل الإيرانية بالرشاشات أو الذخائر الخفيفة ملحقة بها أضرارا جزئية. ومما يجعل هذه الفرضية الأقرب للواقع هو اتصال طاقم الطائرة بالمراصد الملاحية بعد إقلاعها ب20 دقيقة وإبلاغهم بأن أعطالا غير معروفة لحقت بطائرتهم، وإلى ما قبل سقوطها بلحظات قليلة كانت الأعطال تتفاقم تبعا حتى تعطلت معظم أنظمة التشغيل والدفع والملاحة. الكوارث الجوية الإيرانية. لإيران حصة الأسد من الكوارث الجوية حول العالم، فمنذ انتصار الثورة الإسلامية في البلاد وحتى اليوم سقط ما مجموعه 79 طائرة إيرانية، منها نحو 15 طائرة عسكرية وأخرى مدنية وتجارية تسببت بمقتل الآلاف، ونصف هذه الحوادث تقريباً سقطت ضمن إيران. ومن أشهر تلك الحوادث كان سقوط طائرة ثانية من طراز 130 سي تابعة للجيش الإيراني في العام 1986. راح ضحيتها 103 عسكريين منهم جنرالات برتب عالية. وفي مايو أيار من العام 2001 سقطت طائرة ركاب من طراز ياك 40 راح ضحيتها وزير الطرق والمواصلات الإيرانية وعدد من نواب البرلمان والمسؤولين رفيعي المستوى. وفي ديسمبر كانون الأول من عام 2005 سقطت طائرة عسكرية ثالثة من نوع سي 130 تابعة للجيش الإيراني ومقتل 110 من ركابها، وكان على متنها عدد من الصحفيين كانوا في مهمة لتغطية مناورات عسكرية للجيش. وفي العام 2009 سقطت طائرة من نوع فالكن 20 وقتل في الحادث قائد القوات البرية في الحرس الثوري الإيراني أحمد كاظمي وعدد من قيادات الحرس. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بتعليق الحكومة الإيرانية والمعارضة والحكومة العراقية حول الحادثة؟ وأي الفرضيات ترجح؟